اي مرتضى، شكو عليك؟ كل معجبات وتراسل للصبح، قابل مثل حظي ما حد تراسلني، والله بخت. خلينا نشير هذا ال story وانام احسن لي. يا الله، اهو هم دزه يا اخي، جماعة دزه شوي نخلص من عندكم الخاطر الكعبة. خلنا طبعا خلاص، ولكت واحدة مراسلتني هاي. اي هذا حساب بنيه، بس هاي تحكي انجليزي، هسه شلون افتهم من عندها؟ هلا باخوي علاوي الضلع، انا عبد طلبك خلنا نلعب ببجي، الموبايل خلص بيه شحن. صدر تحت التم خبال. حباب حباب. اعطيك اياه بس بشرط. شنو الشرط؟ انت مو علموك انجليزي بالروضه حتى بالمدرسة؟ Yes of course. ما دام انت معلمك انجليزي، تعال اقرا لي هاي الكاتبة. هاي كاتبه حرف H و I، يعني شاي. اوف بيك؟ بعد روحي، هاي ايش مدري انا راسي وجعني واريد شاي. لك انت راسك مربع، جابك على الجانب. اقول لك هذا زيت مرة ثانية ما تقرا لي حتى اعطيك اياه تلعب بيك. تضحك علينا عماس، خلنا نروح احسن لي. روح روح، انا بحالك والله يا الله. ابو الروضة الحلو مثل وين تروح؟ خلنا نروح لابو الروضة تلوت لي. طبعا طبعا طبعا. ها وين تشوفني جاي اسمع؟ شو تريد؟ شو تريد؟ خالد صغير والله انا. ايه. طلب صغير. خير. حباب بس ترجم لها ايش كاتبه. كاتبه هاي يعني مرحبا. حباب اكتب لها مراحب مراحب. هاي بنيه. هاي كتبت لها مرحبا. لك عاش اخوي. اهو هم كتبت انجليزي. افروط. افروط. ها شو تريد؟ بس اعصابك انا بس اقرا لها ايش كاتبه. Let's be troubles. ها ها اشرب. تروبليز تروبليز. ها كيبل، والله اليوم اصير ليش كيبل. ولك هاي يقول لك خلينا نكبل، ما تريد كيبلات. شوف عندي شيء كلش يفيدك، تعال. شوف عندي برنامج لك يفيدك كلش وراح يعجبك. شنو هو؟ اسمه U Dictionary. شنو هذا وش يسوي؟ هاي برنامج يترجم لك لغات العالم كلها، يعني اي شخص يراسلك من اي دولة بالعالم تقدر تترجم رسالته. حلو والله. وشوف هاي الميزة راح اقول لك عليها، شوف. شوف هاي العلامة، خليها على اي جملة انجليزي راح تصير بالعربي لك، واضافة بميزات كلش حلوة وراح تفيدك، يعني راح تحكي بالانجليزي وانت المرتاح. والله زين. واو مبين عليك كلش حلو، خلنا نروح انزله. روح نزله، تفضل يا حبيبي. وانت شباوي ادري مش خاتم ورا الباب، تعال عندي شيء يفيدك. انت مو تريد تروح انت وابوي لاوكرانيا؟ ايه. نزل تطبيق U Dictionary لان راح يفيدكم هناك بالترجمة، okay؟ Okay. وتقدر تستخدم البرنامج بدون انترنت اذا نزلت اللغات اللي تريد تترجم بيها، ماشي؟ ماشي. وهم يفيدك بالمدرسة، okay؟ Okay. بعد لك شيء؟ لا. نزل البرنامج قبل منه، okay؟ Okay. يلا سرسح منه. وانتم حبايب رابط التطبيق بالوصف راح تلقونه، نزلوه راح يفيدكم، مع السلامة. And how do I get to the hospital?